يا صباح الفل من واحد من أجمل وأقدم أحياء اسطنبول، حي بلاط. صباح الفل مرة ثانية من واحد من الأحياء التاريخية العريقة الموجودة هنا في مدينة اسطنبول، وهو حي بلاط. حي بلاط ممكن يكون كمان بقى مشهور جدا خلال الفترة الأخيرة، خاصة من خلال المسلسلات التركية، لأن بيتم تصوير عدد كبير من المسلسلات هنا، ويمكن آخرهم مسلسل معروف في الوقت الحالي اللي هو مسلسل الحفرة. فإن شاء الله خلال الجولة النهاردة هحاول أنقل لكم الأجواء الموجودة هنا في المنطقة، فيلا بينا نبدأ جولتنا. حي بلاط واحد من الاماكن اللي ليها رونق خاص جدا في اسطنبول. مش هقول انه اجمل احياء اسطنبول، لكن فعلا اجواءه مختلفه ومميزه تماما. اتمنى تكمل الفيديو للاخر وتكتشف معايا الاجواء الشعبيه الموجوده في الحي، لكن خلينا في البدايه نتعرف على موقعه وطريقه الذهاب اليه. حي بلاط موجود في الجانب الأوروبي من اسطنبول، بالتحديد في منطقة فاتح. من أقرب المناطق للحي هي منطقة إيمينونو، منطقة مشهورة جدا بمراكب بيع سندوتشات السمك، أو زي ما بيقولوا عليها في تركيا باليك إكماك. موجود في إيمينونو محطة رئيسية للباصات، وهتلاقي أكتر من باص بيتوجه إلى حي بلاط. هتنزل في محطة اسمها على اسم الحي بلاط، وهتعدي الشارع فقط هتلاقي نفسك موجود داخل الحي. بمجرد وصولك لحي بلاط، فأول حاجة هتسد انتباهك البيوت القديمة الملونة والشوارع الحجرية الضيقة. الحي يعتبر من الأحياء، مش حابب أقول الفقيرة، لكنه حي بسيط جدا في مدينة اسطنبول. وأكيد لو زرته هتلاحظ المظاهر الشعبية البسيطة الموجودة من خلال المباني، المقاهي والدكاكين. بسبب البيوت والمباني التاريخية الموجودة في الحي، بجانب طبعا الأزقة والشوارع القديمة، في حي بلاط يعتبر زي استوديو بيتم فيه تصوير عدد كبير من المسلسلات التركية. بالصدفة لقيت تصوير لأحد المسلسلات، وبصراحة اتفاجئت جدا بالعدد الهائل من المعدات والأشخاص الموجودين في موقع التصوير. حي بلاط موجود في قائمة اليونسكو للتراث العالمي في اسطنبول، وده لأسباب تاريخية كتير، أهمها إن الحي بيمثل تجمع 3 ديانات سماوية في مكان واحد. هتلاقي موجود المساجد والكنائس والمعابد اليهودية. من الناحية التاريخية، حي بلاط كان من الأماكن اللي توافد عليها اليهود بعد التهجير من الأندلس في أواخر القرن ال15. ظل معظم سكان الحي من اليهود لغاية تقريبا نهاية القرن ال19. في الوقت ده بدأ اليهود يغادروا الحي، واستقر بدلهم الأتراك المسلمين.
بدأت طبعا تظهر المعالم الإسلامية في الحي بجوار المعالم اليهودية والمسيحية اللي كانت موجودة بالفعل. مؤخرا حي بلاط يعتبر من الوجهات السياحية المهمة لزوار مدينة اسطنبول، واللي ساعد في ده بالتأكيد المسلسلات التركية اللي تم تصويرها داخل الحي. للأسف أنا مش متابع جيد للمسلسلات التركية، فأتمنى لو حد بيتفرج حاليا على الفيديو ويعرف أسماء المسلسلات اللي تم تصويرها داخل الحي يكتب في التعليقات. Hani normalde bakarsan gerçekçi bir şey. Ne olacak? Çok lezzetli görünüyor. منطقة بلاط معظم اللي موجود فيها كافيهات، فهتلاقوا هنا معظم الأكل اللي موجود يعتبر أكل سريع. فأنا موجود هنا حاليا في مطعم المنيو بتاعته معظمها مكرونة برجر، فأنا طلبت حاليا برجر لحمة. فهشوف أول ما الأكل يوصل إن شاء الله هقول لكم رأيي. واخيرا وصل البرجر، هجرب حالا. هتشوفوا هنا عبارة عن قطعة برجر مع طماطم والمخلل والخس. بصراحة طعم الساندوتش جميل جدا، يعني البرجر طعمه مظبوط، وكمان مش حاطط مايونيز او كاتشب كتير، فطعم اللحمة ظاهر في الساندوتش. قبل كنت ماشي في شوارع حي بلاط عدد كبير من محلات الانتيكا والهدايا التذكارية، ولاحظت ايضا ان الاسعار تعتبر جيدة بشكل كبير. فلو انت من محبي السوفينيرز او الهدايا التذكارية هتلاقي محلات مناسبة جدا.
موجود داخل حي بلاط واحدة من أقدم المدارس في اسطنبول، مدرسة اسمها فانار روم ليسيسي. هتحتاج تتمشى وتتوغل شوية داخل شوارع الحي بحيث توصل للمدرسة. لكن فعلا المبنى الخاص بيها مبنى مميز وفريد جدا، ومن الأماكن اللي لازم تشوفها وتزورها أثناء تواجدك في الحي. معروف عن اسطنبول انها مدينة التلال السبعة، عشان كده هتلاقي مناطق كتير داخل اسطنبول دايما الشوارع فيها بتكون مايلة. بصراحة الصعود بيكون صعب ومرهق شوية. نصيحتي لأي حد حابب يستكشف شوارع اسطنبول لازم يكون معاك حذاء مريح جدا للمشي. المدرسة ليها تاريخ طويل وعدى عليها أحداث كتير جدا، لكن باختصار في بداية إنشائها كانت مخصصة للعائلات اليونانية والبلغارية خلال فترة الحكم العثماني. في الوقت الحالي خلاص بقت مدرسة تركية عادية لطلاب المرحلة الثانوية. مبنى المدرسة زي ما واضح مميز جدا باللون الأحمر، وده لأن كان تم بناء المدرسة بالطوب الأحمر اللي كان تم إحضاره خصيصا من فرنسا. حاليا هتوجه لكافيه مميز جدا في حي بلاط اسمه أطولية. بشكل شخصي بحب دايما ازور الكافيه ده لان فعلا اجواءه مميزة. الكافيه بالكامل مصنوع من الخشب. اطولية باللغة التركية معناها ورشة. خلال فترة المساء والليل الأجواء بتكون هادية شوية، ومعظم أهل وزوار الحي بيقضوا وقتهم على المقاهي والمطاعم. الأجواء فعلا بتكون جميلة جدا وبتحس إن أنت عايش جوه مسلسل تركي. وهذه كانت جولتي النهارده في منطقه بلاط. افتكروا الاسم كويس لان فعلا المكان جميل جدا ويستحق الزياره. بشكل شخصي بنصح اي حد يكون متواجد في اسطنبول لازم يجي المنطقه هنا. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عندك اي اسئله او استفسارات ممكن تسيبها في التعليقات الموجوده تحت الفيديو، والسلام عليكم.
daha ne istiyorlar